مازالين في الشين لينيير دياتوميك. كاين واحد الخطا هنا في عاود كانت موان غتولي بلوس، خطا في لي كالكول. عاود رجعت لي كالكول هنا بلوس، غتكون هنايا موان في دلتا، غتكون هنايا موان في الفيديو اللي سبق ديال الشين لينيير دياتوميك. صافي، وهاد لي كالكول من هنا ما غيتغيروش لان هذا طون فيغ زيرو. دابا غادي نشوفو غادي نحسبو اوميغا. حسبنا اوميغا، قلنا بلي كونكا طون فيغ زيرو في لا برونش اكوستيك اوميغا موان تيغال زيرو. في لا برونش اوبتيك قلنا اوميغا او كاري تيغال 2 سي فوا 1 سور ام 1 بلس 1 سور ام 2. دونك اوميغا بلس بلا او كاري غتساوي لا غاسين. دابا غنحسب دونك عندنا في ليكواسيون 1 في السيستيم، داك لو سيستيم اللي خرجنا فيه اللي فيه ليكواسيون 1 و ليكواسيون 2. اشنو خرجنا فيه؟ هاد لو سيستيم هاد لو سيستيم فيه ليكواسيون 1 و ليكواسيون 2. ناخذ مثلا ليكواسيون 1، عندي موان ام 1 اوميغا او كاري دو سي موان دو سي كوسينوس كا ا بي. انا باغي نحسب الرابور ديال لي زامبليتود ا على بي ولا بي على ا، سي لا ميم شوز. دونك غادي نقول باللي كونكا طون فيغ زيرو عندي الكوسينوس اكس قريب ل 1 موان كا ا سور او كاري سور 2 فاكتوريال 1 ولا شي حاجه بحال هكاك. انا غنقتصر غير على بروميير اوردر، يعني كوسينوس كا ا بريسك 1 ديفلوبمون ليميتي. غتولي لي هادي 1 يعني موان 2 سي بي. غتولي ليكواسيون هادي هي موان ام 1 اوميغا او كاري بلس 2 سي ا موان 2 سي بي تيغال 0. دونك بي سور ا تيغال سا، اولا كيساوي نيت نزيد نبسط هو موان ام 1 اوميغا او كاري سور 2 سي بلس 1. دونك بوغ لا برونش اكوستيك غنعوض اوميغا باوميغا موان تيغال 0، اوميغا موان تيغال 0 يمشي هذا يبقى لك 1. Donc l'amplitude B sur A est égale à 1. Donc B est égal à A. Donc les deux masses, les deux atomes de masse M1 et de masse M2 de même amplitude. يعني la vibration de M1 ou M2 غتكون en phase. يعني les deux atomes M1 et M2 vibrent en phase. يعني غيتحركوا بنفس الفاز، يعني مطابقين. l'atome الحمراء الفيبراسيون ديالها والاتوم الكحله حتى هي مطابقه عليها، مطابقه معها نفس لا فيبراسيون. pour la branche optique on va remplacer في هاد l'expression générale oméga par oméga plus. Oméga plus, donc oméga plus, oméga plus au carré هي 2c 1 sur m1 plus 1 sur m2. غتمشي 2c مع 2c وتبقى لي هي moins m1 fois 1 sur m1 plus 1 sur m2. نوحد المقام هنايا كما كتقولوا له. غتمشي m1 مع m1 تجيني لو موان هنايا plus 1. نكمل لي كالكول تخرج لي موان ام 1 سور ام 2 هذا نيجاتيف. يعني ملي كيكون عندي واحد الرابور ديال دو زامبليتود نيجاتيف، يعني هاد لي دو اتوم اولا هاد لي دو فيبراسيون سون اون اوبوزيسيون دو فاز. يعني لي دو اتوم ام 1 اي ام 2 لا ماس ام 1 ولا ماس ام 2 فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. يعني الا كانت الكحله كتكون في هادي هكذا، هاد الحمراء هادي غتكون في هاد منحل معاكس بحال كيما شفنا في الالكترونيك اون فاز ولا في اس على في او لو غان. دابا باغيين نحصلوا على هاد لا كورب دو ديسبيرسيون، هاد لا كورب ديال اوميغا اون فونكسيون دو كا. نمثلوا اوميغا غرافيكمون لا فونكسيون اوميغا لا فونكسيون دو ديسبيرسيون. خصنا بعدا عندنا كونكا طون فير زيرو عندنا لي فالور، ولكن خصنا في لا زون دو بريوين اللي هي موان بي سور البارامتر دو لا ماي. في هاد الحاله البارامتر دو ماي هو 2 بلس بي سور 2. هذه كتسمى هذه زون دو بريوين. في لا زون دو بريوين هي كا كتساوي بلس او موان بي سور البارامتر دو لا ماي. اي اكزيرسيس كتشوف البارامتر دو لا ماي لا ديستونس اونتر دو نو سكسيسيف اللي هو في هذه الحاله 2. دونك كا est égal à plus ou moins p sur a. donc sinus ka est égal à sinus p sur 2a fois a. donc sinus p sur 2 est égal à 1. يعني الا رجعت لليكواسيون اللي عندي اوميغا او كاري اللي حصلت عليها في الفيديو الاول، هنا عندي موان صحتها. دونك سينوس كا ا يساوي واحد او كاري هو واحد. غتبقى لي هي هادي غير هاد لو تيرم هذا كيساوي 1. اشنو غندير؟ غنخرج ام 1 ام 2 او كاري. ام 1 ام 2 او كاري غتخرج مع لا غاسين مع ان دومي غتولي ام 1 ام 2. هذا هو هذا. ولكن موان 4 ام 1 ام 2 الا خرجات هنايا غتجيني هنا ام 1 ام 2. علاش؟ دخل ام 1 ام 2 هنايا. الا بغيت تدخل ام 1 ام 2 لا غاسين خصك تضرب، خصك تدخل 1 سور ام 1 ام 2 لو تو او كاري. تخرج لك ام 1 ام 2 مع ام 1 ام 2 او كاري غتجيك موان 4 سور ام 1 ام 2 اللي هي هادي. هادو غير لي زاستوس دو كالكول وصافي. غنعمل بام 1 ما بداخل لا غاسين غنعمل بام 1 ام 2 او كاري لتحت هنايا.
غتجيني هنايا موان 4 ام 1 ام 2 ونخرجها على او كاري نحصل على هادي. دونك سي فوا ان سور ام 1. دونك غنخرج في هاد ليكسبرسيون هذا ام 1 بلس ام 2 هذا او كاري اللي هي ام 1 او كاري بلس ام 2 او كاري بلس 2 ام 1 ام 2 موان 4 ام 1 ام 2 غتجيني موان 2 ام 1 ام 2 اللي هي ام 1 موان ام 2 لو تو او كاري افيك لا راسين هي ام 1 موان ام 2. هذه هي ام 1 موان ام 2. دونك الا دخلت عليها ام 1 ام 2 غتجيني ام 1 سور ام 1 ام 2 تمشي ام 1 مع ام 2 غتجيني 1 سور ام 2 موان 1 سور ام 1. هذه هي اوميغا او كاري. دونك بور لا برونش اوبتيك اوميغا بلس غتجيني هنا بلس هادي بلس هادي غتمشي لك واحد 1 سور ام 1 مع 1 سور موان 1 سور ام 1 مع موان 1 سور ام 1 غتبقى لي 2 سي سور ام 2 اوميغا بلس ايتيغال لا راسين 2 سي سور ام 2. كنزرب في هادشي لحقاش غير دي كالكول لا راسين ديال 2 سي سور ام 2. بوغ لا برونش اكوستيك غتجيني هنايا ندير هنا الموان 1 سور ام 2 موان 1 سور ام 2 غتمشي غتبقى لك 2 سي سور ام 1 اوميغا موان ايتيغال لا راسين ديال 2 سي سور ام 1 اوميغا موان ماشي او كاري. ونجي نعوض هنايا باغ اكزومبل الا اختاريت بلي ام 2 سوبيريور ا ام 1 ام 2 سوبيريور ا ام 1 اوميغا في لا ليميت دو لا زون دو بغيوين الا خديت ام 2 كبيره على ام 1 غتجيني اوميغا موان راه اوميغا ام 2 كبيره على ام 1 هاني جاتني هنا في المقام غتجيني اوميغا موان الي سوبيريور ا اوميغا 2 غتجيني هذه هي الصغيره وهذه الكبيره. pour la branche acoustique. الوغ الا جيت غنرسم غيجيني بحال ما هاد الشكل هكذا بي سور 2 ا. هادي اللي هنايا هي لا برونش اكوستيك وهادي اللي هنايا هي لا برونش اوبتيك. وهاد الانترفال هذا الانترفال دو اوميغا الانترفال دو فريكونس انترديت هاد لا بوند انترديت هادي. ونكمل لا كورب سيميتريك هنايا في هاد الجهه هادي pour moins p sur 2a fonction symétrique par rapport à l'axe oméga. هادي le premier zone de Brillouin غير graphiquement la représentation graphique. Donc en général pour résoudre un problème concernant la vibration du réseau cristallin ضروري خصكم تبعوا الفو سويفي لي زيتاب. premièrement غنشوا choix du motif. غتشوف الموتيف شحال عندك من ار اتوم باغ ماي شحال من اتوم باغ ماي. الا عندك ار اتوم باغ ماي دونك عندك ار ايكواسيون دو موفمون عندك دوز اتوم دو ايكواسيون دو موفمون يعني دوز امبليتود. بارامتر دو لا ماي كتحدد لا بارامتر دو لا ماي. دوزيامون كتكتب لا لوا ديك لا لوا لو برينسيپ فوندامونتال de la dynamique pour l'atome n est égal à m uu de nt la somme la sommation. هاد لا لوا هذا دونك on cherche la solution de la forme هذا forme exponentielle. كنعوض هنايا بهاد لي uu لي زو هاد لي سوليسيون هادو كنعوضهم في هاد لا لوا اللي فيها لا ديريفي سكوند وكنخرج في لا فونكسيون لا غولاسيون دو ديسبيرسيون pour la branche acoustique la branche optique la branche كذا اوميغا en fonction de la relation de dispersion. هاد الاوميغا كندير لها الريبريزونطاسيون غرافيك ولكن باش ندير لا ريبريزونطاسيون غرافيك كندير جوج حالات كونكا طون فير زيرو اي لي ليميت دو لا بروميير زون دو بريوين. دونك اللي هي لا ليميت ديال لا زون دو بريوين هي بي بلس او موان يعني كتساوي بلس او موان بي سور البارامتر دو لا ماي. وكنجي كنمثلها غرافيكمون. وبعض المرات بور اون برونش اكوستيك قلنا لي برونش اكوستيك كاينين بسبب داك هما لي زون سونور. هاد لي زون سونور كنحسب لا فيتيس ديال في سون ديال الصوت اللي هي لا ديريفي دو اوميغا اكوستيك بارابور هكا يعني اوميغا اكوستيك بارابور هكا اوميغا اكوستيك اللي خرجت لك ليكسبرسيون ديالها اللي فيه الموان بارابور هكا مي كونكا طون فير زيرو. هادك اوميغا اشنو كدير كتخرج لك اوميغا اكوستيك اللي فيها الموان كما شفنا في هادي كدير لها كونكا طون فير زيرو. كتشوف ماشي غتحسب لا ليميت كوم اوميغا كونكا طون فير زيرو ديال اوميغا لا كدير ديفلوبمون ليميتي ديال اوميغا اكوستيك كونكا طون فير زيرو. لي تيرم ديال كوسينوس ولي تيرم ديال سينوس ولا شي حاجه كتحيدو كدير ليكيفالون ديالهم وكتحسب لا ديريفي بارابور هكا وكتخرج لا فيتيس دو سون.
pour la branche acoustique. درت لك اوميغا acoustique اوميغا موان. في هذا l'exercice اللي سبق هي اوميغا موان.